خواطر نسمة في الكون. عنوان القصيدة خواطر نسمة في الكون. وخاطبت فيه زوجها هشام المطلق الله يوفقه. إليك أزف أغلى من عيوني، خواطر نبض قلبي في شجوني. إليك أزف عينا من عيوني لتبصر فرحتي وسط الجفون. إذا ذكرت خواطر في قصيدي تنام الشعر في ورد الغصون. هشام قد وهبتك صنو روحي لتنعم بالحنان وبالحنين. هشام قد وهبتك نبض قلبي فديتك فرع يا صهري عيوني. هشام أنت عندي مثل نجدي، فأنت اليوم شروى من يميني كفارسي ابن الكبير والبقية من رجالي. بكم طرزت يا صهري متوني. هشام قد رجوتك يا حبيبي، فجاء الوالد الصب الحنوني. خواطر شيخة بنت رزان أميرتنا لدى شتى الفنون. خواطر والتقى عنوان بنتي، بها نشأت لها أعلام ديني. خواطر بسمة في كل فن تضاحكني فتطربني سنيني. خواطر كلها رجحان عقل لها حدث كنور من يقيني. طويق هل علمتم ما طويق يشابهها لدى رأي رصيني. خواطر نسمة في الكون تتلى، خواطر نغمة تشجي لحوني. آمين. أتدري من تزيل هموم شكي وتنزع كل أشواك الظنون؟ خواطر بنتي الكبرى ملاذي إذا قلبي تلوع بالسنين. خواطر ما خواطر يا هشام، رجوتك فرعها وارحم حنيني. كريم أنت أكرم من فؤادي.